السلام عليكم. في هذا الفيديو غنهضروا على لا نوسيون ديال ليسباس دي فاز او بيان ليسباس دو كونفيغوراسيون. ديجا شفناه في لا ميكانيك اناليتيك. في لا ميكانيك اناليتيك قلنا باللي سميتو ليسباس دي فاز هو واحد ليسباس اللي كي انتربريتي جيومتريكمون الموفمون ديال واحد السيستيم او كور دو طون، و ربطناه ب زيكواسيون ديال هاميلتون. دونك اما بالنسبه لا فيزيك ستاتيستيك، ليسباس دو فاز غنحتاجوه مثلا فاش غنحسبوا لو نومبر ديال لي ميكرو ايتا. كيقول لك مثلا حدد لي لو نومبر ديال لي ميكرو ايتا اكسيسيبل والسيستيم، يعني اكسيسيبل يعني كيحترموا واحد لا كونديسيون مثلا الانرجي. دونك في بلا ما نسبقوا الاحداث في لا فيزيك ستاتيستيك، دونك ليسباس دي فاز هو واحد ليسباس ا 6 ان ديمونسيون. دونك الا خدينا مثلا ان بارتيكل، دونك ليسباس دي فاز هو واحد ليسباس ا 6 ان ديمونسيون، تروازين كوردوني de position, يكون فيه تروازين كوردوني دو بوزيسيون و تروازين كوردوني جينيراليزي دامبيلسيون. علاش جينيراليزي؟ حيت ماشي بالضروره يكون عندنا اكس يغريك زد بي اكس بي يغريك بي زد، ممكن يكون عندنا دي زونغل تيتا و في. دونك داكشي علاش سميناه جينيراليزي. دونك تو سامبلومون في لا فيزيك ستاتيستيك، دونك ليسباس دي فاز هو واحد ليسباس ا 6 ان ديمونسيون بالنسبه لواحد السيستيم كيتكون مثلا من ان بارتيكل، و داك 6 ان ديمونسيون يعني كيكون هو بحال قلتي البرودوي ديال تروازين كوردوني جينيراليزي ديال البوزيسيون، تروازين كوردوني جينيراليزي دامبيلسيون. مثلا الا خدينا مثلا واحد البارتيكل في ليسباس يعني 3 ديمونسيون، كيفاش غيكون ليسباس دي فاز؟ دونك ليسباس دي فاز غيكون ا 6 ديمونسيون، غيكون عندنا 3 ديال كوردوني جينيراليزي ديال البوزيسيون اكس يغريك زد، و 3 كوردوني جينيراليزي دامبيلسيون بي اكس بي يغريك بي زد. وعلاش اصلا كنسميوه جينيراليزي؟ الكوردوني جينيراليزي هما لي فاريابل ديناميك ديال السيستيم، يعني هما اللي كيمكنونا باش نغوبيرو السيستيم ديالنا. ياك الا خدينا مثلا كما قلنا خدينا واحد البارتيكل في ليسباس، دونك الكوردوني جينيراليزي هما اكس يغريك زد، و 3 ديال البوزيسيون 3 ديال لامبيسيون بي اكس بي يغريك بي زد. يعني ليسباس دي فاز بلاص ما نمثلوه مثلا هكا، يعني كدير هنا اكس يغريك، كدير بي اكس بي يغريك بي زد و اكس يغريك زد، دونك كنختصروه بهكا كيكون هكا. دونك هنا كنديرو لي كوردوني ديال لامبيسيون، كنديرو بي، وهنا كي هنا كنديرو ديال البوزيسيون، هنا كنديرو ديال لامبيلسيون. كما قلنا بلاص ما نديرو بي اكس بي يغريك بي زد، و بلاص ما نديرو اكس يغريك زد كنعوضو بهاد لا كوردوني جينيراليزي. دونك راه غنديرو دي زيكزامبل باش يبان لكم ليسباس دي فاز. شنو غازال؟ المهم هاد لي كوردوني جينيراليزي ديال البوزيسيون اي لامبيلسيون كناسوسيو ليه لي زيكواسيون داميلتون اللي ديجا شفنا في لا ميكانيك اناليتيك. هي كي كتساوي هي لا ديريفي دو اش بارابور ا بي اي مثلا كي اي. علاش رمزت ليه كي اي؟ مثلا عندك مثلا ان بارتيكل يعني كتخرج كي 1 كي 2 كي 3 جيسكا كي ان. وعندك الكوردوني جينيراليزي يعني الكونجيغي ديالها هي بي اي ايتيغال موان لا ديريفي دو اش بارابور ا كي اي. وديجا هضرنا في الفيديو السابق باللي غير كندير دي رابيل شويه. ان ميكرو ايتا في لا ميكانيك كلاسيك ريبريزونتي بار ان بوين ريبريزونتاتيف في ليسباس دي فاز. دونك هذا واحد الميكرو ايتا كيمثل واحد ليتا ديال السيستيم في واحد لانسون، يعني هذا ميكرو ايتا وهذا مثلا ميكرو ايتا. دابا ندير واحد ليكزومبل باش نرسخوا المفهوم ديال ليسباس دي فاز. ناخذ واحد البارتيكل ليبر، ها هي. شنو كيعني ليبر؟ يعني لينيرجي ديالها hypermon cinétique, l'énergie potentielle égale à 0. Donc dès que le particule كاينه في واحد لا بواط،
à une dimension. Donc واخا كتبان لكم هادو ديمونسيون هكا راه ليبيسور ديالها صغير يعني à une dimension. سميتو لا لارجور ديالها هو ال، لارجور ديالها هو ال، وسميتو دونك لوريجين ديالها اختاريتو هنا، داكشي علاش درت هنا موان ال سيغ 2 وهنا ال سيغ 2. سمحوا لي راه نسيت كاع الكاميرا. ها انت دونك حيت ما عرفت واش بان لكم في الكاميرا حيت نسيت. المهم خديت واحد لابواط، واحد لابواط هي هادي دو لارجورونس هو ديالها هو ان، المهم اختاريت لوريجين ديالها في الوسط دونك داكشي علاش درت هنا موان ال سيغ 2 بليس ال سيغ 2. وها البارتيكل ديالنا ليبر يعني سو دي بلاص يعني كتضرب هاد لي باغوا ديال لابواط دو فاسون الاستيك. علاش شنو كيعني الاستيكمون؟ يعني ان لينيرجي يعني ما كتضيعش، يعني كأن واحد لا كونسيرفاسيون ديال لينيرجي. يعني دونك نحطو باش نحددو يعني اشنا هو لوبجيكتيف ديالنا. لوبجيكتيف ديالنا هو نحددو لا فورم ديال ليسباس دي فاز، كي داير هاد ليسباس دي فاز بالنسبه لهاد ليكزومبل. دونك ان لاميلتونيان ديال اول حاجه باش نعرفو كنحطو لينيرجي توتال ديال السيستيم. لاميلتونيان هي لينيرجي سينيتيك بليس انرجي بوتونسييل. بما ان قلنا لا بارتيكل ليبر يعني انرجي بوتونسييل ايكال زيرو، كتبقى غير الانرجي سينيتيك. وعارفين ان الانرجي سينيتيك ايتيغال هي 1 دومي ام في او كار. شنو في؟ خصنا نختار مثلا واحد لاكس هنا اكس، يعني البارتيكل سو دي بلاس ا اون ديمونسيون. قلت البواط اني ديمونسيونيل يعني في اكس ايتيغال بي اكس او كاري سيغ 2 ام، يعني ان لاميلتونيان ايتيغال بي اكس او كاري سيغ 2 ام اللي كتساوي كونستانت كتساوي او. علاش كتساوي كونستانت؟ علاش كتساوي او؟ حيت قلنا ان لينيرجي سو كونسيرف سو رومونديس الاستيكمون. دونك باش نخرجوا ليسباس دي فاز بي اكس او كاري ايتيغال 2 او implique que px est égal plus ou moins racine deuxième 1. دونك سيبوزون نفترض بلي كنعرفوا القيمه ديال لينيرجي او، لا ماس ام راه غنعرفوها عارفينها. دونك غنمثلوا ليسباس دي فاز. ليسباس دي فاز كما قلنا انا ا اون ديمونسيون هو لو برودوي ديال لامبيلسيون اي لامبيلسيون و سميتو البوزيسيون. هاد كي في الحاله هي اكس وهنا بي اكس. دونك ليسباس دي فاز كي داير هاد اكس كتفاريي بين موان ال سيغ 2 ال سيغ 2 ها موان ال سيغ 2 ال سيغ 2. دونك ندير موان ال سيغ 2 بليس ال سيغ 2. وهاد بي اكس كتفاريي بين racine deuxième e moins racine deuxième e. وهنا ما كاين والو، يعني ليسباس دي فاز ديالنا هو هذا بين هنا وهنا. وهاد المساحه اشيري هذا هو يعني كنسميوها ماشي الريجيون ولكن كنسميوها تجات ليا كاع. المهم هذا هو ليسباس دو فاز ديالنا. دونك هذه هي لا زون اكسيسيبل. المهم دونك هذا هو ليسباس دو فاز ديالنا. دونك الا قلت شنو هو التراجيكتوار ديال لا بارتيكيل في ليسباس دي فاز، دونك هو هادشي كامل هاد البلاصه اشيري هذا هو التراجيكتوار ديال البارتيكيل في ليسباس دي فاز. دونك نشوف واحد ليكزومبل اخر. دونك ليكزومبل الثاني غيكون ديال لوسيلاتور هارمونيك ا اون ديمونسيون. دونك لوسيلاتور هارمونيك شفتوه ديجا في لا ميكانيك كوانتيك فيري 5 واقع 5. دونك يعني خصكم تعرفوا لينيرجي توتال ديال لوسيلاتور هارمونيك. ديجا تشوفوا في الميكانيك كوانتيك اش ايتيغال هي بي اكس او كاري سيغ 2 انرجي سينيتيك بليس 1 دومي ام اوميغا او كاري اكس او كاري. ميم شوز دونك بحال ليكزومبل الاول لينيرجي سو كونسيرف، يعني كنعتبروا بان لينيرجي سو كونسيرف ايتيغال ا كونستانت ايغال ا او. دونك لوبجيكتيف ديالنا هو نخرجوا لا فورم او بيان لا تراجيكتوار ديال لا بارتيكول في ليسباس دي فاز، او بيان في هذه الحاله كنهضروا على لوسيلاتور هارمونيك يعني خصنا نخرجوا تو سامبلومون لا فورم ديال ليسباس دي فاز.
دونك هنا بي اكس او كاري سيغ 2 زيم او كنجيبو لهنا بليس دونك اكس او كاري سيغ 2 او سيغ ام اوميغا او كاري غير هبط هادشي لهنا ايكال 1. شنو بان لكم هنا بي اكس او كاري سيغ راسين 2 زيم او نخرج او كاري بليس اكس او كاري دونك نخرج واحد ليكواسيون معروفه باش نرسم ليسباس دو فاز 2 او سيغ ام اوميغا او كاري ايكال 1. نفترضوا هذا هو بي مثلا بي اكس او كاري سيغ بي او كاري بليس اكس او كاري سيغ ا او كاري ايكال 1. دونك هذا اعتبرته هذا غاسين دوزيام او هو بي و غاسين 2 او سي ام اوميغا او كاري هو ا. دونك اشنا هي هذه هي ليكواسيون دان إليبس l'équation ديال l'ellipse donc l'ellipse de deux demi-axes les demi-axes ديالهم هو A ou B de deux demi-axes A et B يعني كيفاش كنرسمو l'espace دي فاز ديالنا هو هذا هنا كنديرو ديما لامبيلسيون وهنا كنديرو سميتو اكس مثلا اكس ولا ممكن دير كي بلاص هاد اكس ممكن تدخل من الاول حيت شنو قلنا الكوردوني جينيراليزي داك اكس دوك لي فاريابل ديناميك مثلا اكس كان ممكن تعوضو بكي كي هي كوردوني جينيراليزي اكس كوردوني جينيراليزي يعني من هنا يعني دير غير كي وهنا دير بي يعني بحال دونك هاد ليسباس دي فاز ديالنا هو هذا دونك كيفاش غنمثلو يعني خصنا اون بوز يعني عندك الحق تبوزي بلي ان مثلا ا كبر من بي باش المهم ترسم الإليبس يعني الإليبس ديالنا يكون هكا دونك دو دومي اكس مثلا هذا هو ا وهذا هو بي ممكن تعوضوا بالقيمه ديالو المهم ا راه عارف شحال كتساوي بي عارف شحال كتساوي دونك هاد البلاصه كامله هذا هو سميتو هذا كامل ليسباس دو فاس دونك و لا فورم ديال ليسباس دو فاس عباره عن إليبس في الحاله عباره عن إليبس في الحاله الاولى دونك لا فورم ديال ليسباس دو فاس خرج لنا بحال هكا المهم دونك بلا ما نطول الفيديو نتلاقاو في فيديو اخر نهضروا على تيوريم دو ليوفيل وان شاء الله وندخلوا سميتو لي زونسامبل دو غيبس ان شاء الله.